السلام عليكم البنات ومرحبا بكم في قناتكم وصفات بسيطه. نتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم واحد حليوه دوازاتاي سهله وكتوجد بالخف. كما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي لذيذه بزاف والمقادير ديالها جد بسيطه وكتعجب الدراري الصغار سورتو حيت فيها شوكولا والكوفريت. اذا تابعوا المقادير. اذا على بركه الله لهاد الحليوه غادي نحتاجوا جوج معالق كبار ديال الكوك او جوز الهند، نكهه الفاني، بيضه، نص كاس زيت، عندنا هنايا 70 غرام ديال السكر سنيده، هنا عندنا 60 غرام ديال الزبده زبده الماكله بحراره المطبخ، معلقه كبيره ديال النشا، خميره من وزن 7 غرام، والدقيق 250 غرام. الدقيق البنات كيبقى حسب الخليط، تقدروا ديروا اكثر تقدروا ديروا قل. انا هزت ليا اكزاكتومون 250 غرام. ودائما حاولوا تاخذوا الدقيق ديال الحلويات يكون نوع ممتاز. هنا غادي ندير السكر والزبده والنكهه ديال الفاني اللي نقدروا نعوضوها بالسكر فاني، ونقدروا نعوضوها بقشره حامضه الا بغيتو. النكهه كتبقى حسب الرغبه، واحد القبيصه د الملح، وغادي نخدموها بوماد. حتى كتدخلينا داك السكر كامل في الزبده صافي. وكنبقاو نزيدو المقادير الاخرى تدريجيا، من البيض والزيت والكوك والنشا والدقيق. كنزيدو بشويه بشويه كما قلت لكم، واخا غتهز ليا 250 غرام مي درت بشويه بشويه باش ما تغلبناش في الخدمه ديالها. هنا ضفنا الخميره وغادي نبقاو نستمروا حتى تجمع لينا العجينه. العجينه خصها تكون طريه، ما تكونش جاريه كتلصق وما تكونش قاصحه. فانا غنستمر في العجن ديالها ونتلاقاو من بعد. كتجي على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا، متماسكه وطريه. فغادي ناخذ لاطا نديرو فيها البابي سولفيريزي وغادي نبداو نديرو كويرات على هذا الشكل هذا. ردوا بالكم بما ان فيها الخميره فهي كتنفخ واحد شويه، دونك الا كنتو بغيتو الحليوه تيجيوكم صغار بزاف راكم شفتوا القياس اللي درت انا. الا بغيتو الحليوه تجيكم صغيره فصغروا على هذا القياس صافي. وانا غادي نستمر في الكويرات بهذا الشكل. نحاولوا نديروهم في تقاده وحده. العجينه سهله دغيا كتكور. الحليوات كاملين في التكوار كيجيو على هذا الشكل هذا، وهذا هو القياس اللي عطاتنا. فانا غادي نسخن الفران وغادي نديرها طيب من التحت عاد باش نهبطها تحمر شويه من الفوق. جاتنا من بعد ما طابت كتجي على هذا الشكل هذا. هذا هو القياس اللي جات فيه، كتجي هكا محمره. كناخذوها كنتسناو عليها تدفى واحد شويه عاد باش كندوزو نزينوها. هنا للتزيين عندنا الشكلاط. استعملوا اي نوع من الشوكولات، سواء شوكولا غيش سواء سكر شوكولاتي او بديل شوكولا اللي بغيتو. وعندنا الكوفريت. هنا الا بغيتو ديروا هذا اللي فيه شوكولا ديروه، بغيتو ديروا هذه اللي فاني كتعطي واحد النكهه زوينه ديروها، لكم اختيار. انا هنا هزت ليا 5 ديال لي كوفريت، والشوكولات هزت ليا تقريبا شي 250 غرام ولا 300 غرام. كنشدوا الحكاكه وكنشدوا هذيك الكوفريت وكنبقاو نحكو فيها كما كتشوفوا. كنقدروا نهرسوها بالمدلك الا بغيتو، ولكن باش تفاديا انني يبقاو عندنا شي طريفات كبار فكنفضل انني ندوزها في الحكاكه على هذا الشكل. كما قلت لكم هذيك الكوفريت او الباستا استعملوا النوع اللي كيعجبكم. كاين حتى دي كوفريت اللي كلهم كحلين. صافي انا غنبقى نحك حتى نكملهم كاملين
وندوزو للطريقه ديال التزيين. كما كتشوفوا هذيك الكحله كيفاش كتجي واللي ديال الفاني كيفاش كتجي. انا هنا خلطتهم بجوج. صافي هنا ذوبنا الشكلاط في حمام مريم مع شويه ديال الزيت. هذه هي الكوفريت ديالنا، كيجي اللون ديالها بحال هكا. الا بغيتوها تجيكم كحله غديروا معاها واحد شويه ديال الكاكاو مغربل، فكتعطي ديك لا كولور كتجي قهويه. هنا كناخذوا كنحيدوا هاد السباتولا هادي وكنجيبوا جوج ديال لي فورشيط. نمشي معكم بشويه بشويه باش البنات اللي اول مره غيجربوها كحليوه يعرفوا كيفاش يديروا. هنا كناخذوا الحليوه هكا وكنبقاو ندوزوها من فورشيط لفورشيط باش كتحيد داك الزائد ديال الشكلاط. صافي كنحطوها فوق الكوفريت وكادين نبداو نحطو فوق منها باش ما تلصقش لينا يدينا في الشكلاط. كتجي على هذا الشكل هذا وكنحطوها في شي بلاطو. نعاود معكم وحده اخرى. نحيدو داك الزائد تاع الشوكولا باش ما يجيناش كتير بزاف. فاللي كيفضل النكهه ديال او اللوغو ديال الكوك يستعمل الكوك في بلاصه هاد الباستا هادي، وتجي بحال الشكل ديال ريشبوند بشوكولا. نعاود معكم وحده ثالثه. غير بشويه كتبغي واحد شويه ديال الخاطر. وانا غنستمر في تزيين ديال الحليوات ديالنا تنكملهم. نتمنى البنات انكم تجربوا هذه الوصفه لانها كتجي لذيذه بزاف كتستحق التجربه. صافي انا غنكمل في التزيين ديالو. نتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديال الحليوه الدوازاتي ديالنا. الشكل النهائي ديال الحليوه ديالنا. نتمنى ان الاقتراح ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، ونتمنى انكم تجربوا هذه الحليوات. ونقول لكم دمتم في رعايه الله والى حلقه مقبله ان شاء الله.